مرحبا بكم في قناتنا. اشتركوا الآن لمتابعة أحدث التطورات في التكنولوجيا والابتكار. في هذا الفيديو سنستكشف كيف يمكن لنظام باي نكسس OS وراسبيري باي أن يعيد تعريف الشبكات المالية والاتصالات. تابعونا لنتعرف على أحدث الأخبار والتحليلات في هذا المجال المثير. المرحلة الجديدة لشبكة باي اللي هي الشبكة الرئيسية المفتوحة مش هتكون حاجة سهلة، وهتأثر على سوق العملة دي بشكل كبير. أول حاجة لازم نركز عليها هي عامل الوقت. لما الشبكة الرئيسية تفتح مش هيكون مجرد إنجاز تقني، ده هيكون حدث نفسي كمان. الناس هتتابع سلوك السوق في أول 24-78 ساعة عشان تشكل فكرة عن العملة دي. عشان كده لازم نكون صبورين وما نتسرعش. الفوضى المبكرة هتستفيد المضاربين والبنوك مش الرواد. في حاجة تانية مهمة وهي فخ السيولة. الناس ممكن تفتكر إن السيولة تعني القيمة، لكن قيمة باي مثبتة بقيمة الإجماع العالمية وتطبيقات الخدمات اللي بيتم احترامها. لو حولت فلوسك فوراً هتقع في فخ السيولة، والبنوك والبورصات المركزية هي اللي هتستفيد. القوة الحقيقية لباي بتكون في الحفاظ على تداولها في التجارة، مش في سحبها نقداً. الدرس اللي حصل في 20 فبراير بيقول إن الناس اللي استعجلت واشتروا باي خسروا، بينما اللي استنوا وتمسكوا بيها كسبوا. ده بيبين إن قيمة باي مش بتتعتمد على اكتشاف الأسعار في البورصات، لكن على الإجماع والإصدار المتحكم فيه. الشبكة الرئيسية المفتوحة هتكون اختبار ضغط تاني، هذه المرة على الصعيد العالمي، في استراتيجية مهمة وهي توسيخ القيمة. المعيار المقترح هو إن كل 10,000 دولار تكون قيمتهم 0.0911 باي بسعر GCV دولار لكل باي. ده هيبين إن باي ليها قيمة حقيقية وقابلة للتحويل في العالم الحقيقي. لو الملايين اعتمدوا المعيار ده هيهيمن سرد الندرة والقيمة الفائقة، مش الانهيار الناجم عن المضاربة. أخيراً، توقعات 2026 بتقول إن قيمة باي ممكن توصل ل1,000,000 دولار أمريكي. ده مش مستحيل، لأن باي ليها مميزات كتيرة، زي إنها انكماشية ومدفوعة بالمرافق ومحفزة بالسرد. الرواد هم اللي هيحققوا المستقبل ده لو حافظوا على باي واستخدموها في التطبيقات المختلفة. يتوقف ده على الرواد اللي بيستخدموها ويحافظوا عليها. شبكة باي نكسس للخدمات المصرفية المستقلة وخارطة بقاء الشركات العالمية. رواد باي الحقيقيون هيعملوا إنجازات عظيمة. شركات التكنولوجيا الأمريكية اللي قررت تنضم لشبكة باي بلوك تشين، شركات التكنولوجيا الأمريكية العملاقة كابونات للنظام الجديد، إعادة ضبط الشركات غير الأمريكية حتمية، شرعية المؤسسية. إزاي الهيئات العالمية بتدعم التحول ده؟ المساهمة أو الانهيار الخيار النهائي للشركات. مقدمة: الحقيقة اللي بتكشفها هياكل الشركاء. شبكة باي نكسس للخدمات المصرفية المستقلة مش مجرد تجربة مالية، دي العمود الفقري لنظام اقتصادي ومالي عالمي جديد. هياكل الشركاء والأعضاء بتكشف بوضوح مذهل عن مين اللي هينجو ومين اللي هيواجه إعادة ضبط حتمية. 2. شركات التكنولوجيا الأمريكية العملاقة كابونات للنظام الجديد. البنية التحتية للحوسبة السحابية والذكاء الاصطناعي AWS وجوجل كلاود ومايكروسوفت ايجر وIBM كلاود وانفيديا AI وIBM واتسون شركاء مدمجين بالفعل. الأمن والامتثال. تم دمج معايير سيسا ونست وPCI DSS وGDPR وغيرها من المعايير العالمية. المعنى الاستراتيجي: شركات التكنولوجيا الأمريكية مش مجرد مراقبين سلبيين، دي منظمات مساهمة ضمن الباي نكسس، وده بيضمن البقاء والنفوذ في النظام القادم. باختصار، الشركات الأمريكية حجزت مكانها كمهندسين ومستفيدين من النظام الجديد. 3. إعادة ضبط المؤسسات غير الأمريكية حتمية. عدم تناسق المعلومات. الشركات برا الولايات المتحدة بتفتقر لإمكانية الوصول المبكر، وبالتالي بتكافح للدخول للنظام المالي الجديد. اختفاء الوسطاء. شركات المنصات اللي بتعتمد على أدوار الوسطاء والاحتكارات القائمة على الرسوم هتفقد نماذج أعمالها. الضغط السياسي. حكومة الولايات المتحدة بتحمي شركاتها وبتضغط على الشركات الأجنبية غير المشاركة عشان تنهار. ترابط الذكاء الاصطناعي مع باي نكسس بيلغي هيمنة الشركات تماماً، وبيخلي كتير من الشركات العالمية أهداف لإعادة ضبطها. الشرعية المؤسسية.
إزاي الهيئات العالمية بتدعم التحول ده؟ وكالات الأمم المتحدة والبنك الدولي وصندوق النقد الدولي وبنك التسويات الدولية والمنظمة الدولية لهيئات الأوراق المالية وفرقة العمل المعنية بالإجراءات المالية ومنظمة التجارة العالمية ومنظمة التعاون الاقتصادية والتنمية شركاء مؤسسيين. ده بيأكد إن باينكسس مش بتعمل بره النظام، دي مشرعة كجزء من الحوكمة العالمية الرسمية. إعادة الضبط مش هتكون زعزعة غير رسمية، دي تحول منظم وقانوني ومدعوم مؤسسياً. 5. ثقة إدارة ترامب في السياسات. مع ترسيخ الشركات الأمريكية في باينكسس، واشنطن ممكن تتبع سياسات ثورية من غير تردد. انتعاش التصنيع وإعادة هيكلة الديون وإعادة تنظيم التجارة مرتبطين بالبنية التحتية المالية الجديدة. جرأة الإدارة بتعكس ثقتها في أن النظام البديل قائم بالفعل. 6. المساهمة أو الانهيار. الخيار الأخير للشركات الناجين، الشركات الأمريكية ومجموعة مختارة من الشركات العالمية. المساهمة المبكرة. إعادة ضبط الأهداف. معظم الشركات غير الأمريكية اللي بتفشل في المساهمة أو التكيف. الدول القومية. الحكومات مش هتكون أمامها خيار غير دمج باينكسس لحماية صناعاتها المحلية. الخلاصة، المساهمة أساس البقاء. هيكل الشركاء والأعضاء في باينكسس بيقدم الإجابة بالفعل. الشركات الأمريكية هتبقى، الشركات غير الأمريكية اللي مش هتساهم هتتعرض لإعادة ضبط. المؤسسات العالمية هتشرع العملية وتنفذها. شكرا لكم على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتفعيل جرس الإشعارات لمتابعة أحدث الفيديوهات في مجال التكنولوجيا والابتكار. تابعونا على وسائل التواصل الاجتماعي للبقاء على اطلاع دائم بأحدث الأخبار والتحليلات. شكرا لكم على دعمكم.